Coucou les amis, واش راكم؟ J'espère راكم ملاح. Alors اليوم جبت لكم une recette هايلة. C'est une tarte aux pommes à l'ancienne. Surtout دوكا مع l'automne دخلت على les pommes. C'est pile poil. Alors نبداو directement les ingrédients. هنا pour la pâte j'ai doublé parce que نسحقوا la pâte اللي نديروها من التحت واللي نديروها من الفوق ça fait j'ai doublé. تجيكم une bonne quantité de pâte. نتوما حبيتو ديروا une petite tarte قسموا en deux. هنا dans la cuve du mixeur نديرو 300 g de beurre مع 2 œufs et 6 cuillères à soupe de sucre. Et on mixe le tout حتى الزبدة تخلط مليح مع les œufs. Dans un autre récipient, هنا نديرو 500 g de farine, une pincée de sel, شوية la vanille. ومن بعد نخلطو لو ميلانج الاول تاع لو بور مع لي زو مع الفرينه ومن بعد نلمو لا بات. هنا يفو با بيترير لا بات كوم دابيتود. قلت لكم بلي لا بات تارت سي با لا بين دو لا بيترير, فو جوست لا راماسي. فوالا نلمو لا بات نقسموها اون دو بول. ديروا وحده شويه كبيره على وحدها باسكو وحده تجي من التحت مع لي كوتي وحده تجي مغلوقه غير من الفوق. حطوها في فريجيدير بيد ما نديرو لا فارس. الوغ هنا بور لا فارس ديت 1 كيلو دو بوم قطعتهم ديجا من قبل ودرت لهم ان فيلي دو جو دو سيترون. نديرو شويه لا فاني ومن بعد نخلطوا لهم 3 كويير سوب دو سكر وشويه لا كانيل. نزيدو 2 كويير سوب دو بور ونخلطو مليح. ومن بعد ديك هنا عندكم دو بوسيبيليتي. كاين سا ديبون لا فاريتي دو لا بوم. كاين لي بوم اللي يطلقوا الماء هنايا دو بريفيرونس ديروهم حطوهم دون اون بوال يخلوا هذاك الماء يسيفابور ولي بوم يولوا بلو كاراميليزي. ومن بعد باش ديروهم دون لا تارت. و سينو لا بوسيبيليتي اللي درتها انا نحب دائما غابيد ديروها ديريكتومون. هنا اذا تحطوا في لي بوم ما فيهمش الماء سافا, واذا تحطوا في لي بوم اللي فيهم الماء انا لي بوم تاعي سون تري جوتوز صافي يطلق لكم الماء مي سي تري بون. تشوفوا كيفاش تخرج. الوغ هنا نجبدوا لا بات من الفريجيدير اون ايتال لو دوسو لو دوسو. ومن بعد هنا نحطوا في ان مول جلي بوري ودرت له شويه فارينه باش ما تلصقش. نطابيس بلا بات ومن بعد نحطوا لداخل لو ميلونج ومن بعد نغلقوا لو دوسو بلا بات. هنايا اون سود لي زيكستريميتي. نتوما سيو لي زيكستريميتي ديرهم شويه رقاقه باش ما يجيش بزاف لا بات في الكوتي. هنايا اون بلي هكذايا ومن الفوق نديرو دي بتي ترو باش تخرج لا فابور تاع الداخل. من الفوق هنايا درت ان نوف. هنا بوغ دا دورور تقدروا ديروا تقدروا ما ديروش. انا حبيتها شويه دوري الوغ درت ان نوف زدت له شويه حليب شويه لا فاني جو باديجون لو دوسو ونديرو شويه ان بو دو سكر وشويه لا كانيل. ومن بعد هنا اون اونفون ا 180 دوغري بوندون نقولوا ماشي كيما كديروا اون طارت نورمال شويه طبطه 30 حتى 35 مينوت. نتوما عسوها وما تجبدوهاش من الفوق حتى توليكم بيان دوري. ماشي غير تشوفوها بدات طيب تجبدوها, خلوها حتى تولي بيان دوري. دوك شوفوا تاعي كيفاش جات. اي فوالا شو لا طارت شحال جات هايله. دوكا نخلوها تبرد باسكو سخونه. وهاد لا طارت سي با لا بين لا ديمولي, خلوها في لو مول. قلت لكم هذه طارت لونسيان تاع بكري. في فو كوبي ان مورسو. هنا قلت لكم هنا لي بوم تاعي بزاف طلقوا الماء. قلت لكم حبيتو ما يطلقلكمش الماء فو فات هذيك لا بريباراسيون لا فارس ديروها في لا بوال حتى تشرب كاع الماء تاعها تولي كاراميليزي باش ديروها لا طارت. انا درتها ديريكتومون. شوفوا كيفاش طلقت الماء بصح سي با الماء هذا سي ليليكسير دو بوم. سي ترو بون. كندوقوا هاد لو جو بزاف بنين. انا كاسكو جي في قطعت دي مورسو وجي اروزي شويه لا طارت بهاد لو جو باسكو جلي نحيتو درتو بجاه درتو في dans un autre récipient ولي نقطع له اون بار نديرو شويه لو جو تاع اللي كان من الداخل. سي تري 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 بون. و جي بريزونتي avec une petite cuillère à café de crème fraîche. ça a donné un petit côté frais. جات مليحه. Vous pouvez servir la tarte تكون تياد ولا glace بارده. ça va donner un bon équilibre. et voilà هادو دي بتيت astuces نزيدهم لكم. plusieurs possibilités دائما في لي روسيت تاعي باش ديروا على حسب لي بريفيرونس تاعكم. mais c'est une tarte à refaire. انا جيم بيان هاد لي طارت à l'ancienne وجايين مغلوقين من الفوق باسكو علاش لي سافور كاع تاع لا بوم لا كانيل لا فاني يقعدوا امبريزوني لداخل. سي تري تري بون. جيسبر عجبتكم هاد لا فيديو. نقول لكم à la prochaine. le pouce bleu ما تنساوش ça m'aide beaucoup. les habitués دائما يشوفوا يديروا لي جيم ويكتبوا لي في كومونتير. merci beaucoup. نقول لكم pour une autre vidéo inchallah. au revoir les amis.